السلام عليكم اخوات، ان شاء الله تكونوا بخير وصحتكم لاباس. La vidéo تاع نهار اليوم حتكون بزاف هايلة ومفيده، خاصة في الوقت الحالي اللي راهو عطله. الموسم تاع الاصطياف راهو دخل، وبزاف ناس تحب تبحر، اللي عندها اطفال، اللي هي تحب تحوس العام كاع وهي خدامه ودات ال congé تاعها. Donc اليوم ان شاء الله راح ندير معاكم كيفاش تفوتي عطله سعيدة بميزانيه تكون قليله ولا ميزانية صغيرة ولا حتى ميزانية ما كاش كامل. المهم على قد المواطن البسيط. على بالنا بلي الشعب الجزائري كامل ماشي هذاك الترفاه الكبير، سما كامل رانا نعانيو من غلاء المعيشة بزاف حاجات. المهم اليوم ان شاء الله درت لكم واحد الخطوات، واحد النقاط راح نتبعوهم ان شاء الله. اذا اتبعناها راح نقدروا نجوزوا عطله سعيدة بالميزانيه تاعنا، خاصة اللي عندهم اطفال كما قلت لكم، يحبوا يفرحوهم، يحبوا يخرجوا مساكن كانوا يقراو العام كامل. Eh ben اليوم تبعي la vidéo ان شاء الله راح تفيدك بزاف. اول خطوة راح نقولها لكم واول نقطة، انكم ما تقدروش تنوضوا الصباح تقولوا اليوم نروحوا تبحر، نروحوا نبحروا، نروحوا نديروا شوا برا، نروحوا نخرجوا، نروحوا كذا. Impossible، مستحيل. التخطيط العشوائي هذاك ما تقدروش ديروه. علاش؟ تنوضي الصباح تقول اليوم نروح نضرب دوره في ال marché، ما تقدريش، ما عندكش دراهم في جيبك. اذا كان عندك دراهم قسمه تروحي تاكلي cornet la crème وتعاودي تولي مع وليداتك، اللهم بارك. بصح باش تخططي، تنوضي الصباح تخططي تقولي نروح للبحر اللي يحتاج منا اننا نديو معانا صوالح، هنا نقول لك اختي حبسي. علاش؟ لو كان ديري هكداك راح تصرفي بزاف، وانتي ما تقدريش تصرفي بزاف، لا انتي لا الزوج تاعك. فلازم لكم تخطيط مسبق. سمانه هذيك سمانه من قبل خمو باللي مثلا الجمعة نروحو. وعلاش تخمي؟ راح نقول لك علاش. حنا رانا حابين ميزانيتنا تكون صغيرة، فلازم تخطيط مسبق باش نوجدوا حاجات مسبقا. بمعنى اذا ما كانوش عندكم طوموبيلات، دوك ما عندكش طوموبيل، لازم طريقه تاع تنقل تروحي بها. ما كاش طوموبيل، الطاكسيات راهم غاليين، باش تكري طاكسي ولا تكري سيارة تروحي عند اللي يكريو طوموبيلات حيكريها لكم 300 400 الف حتى 500 الف، budget راهو كبير. تقدري كما قال في شهر تصرفي ديك 500 الف. فهنا لذا عندكم طوموبيل، دوك نجوا لي عندهم طوموبيل عندهم بزاف نقاط ايجابية. ان شاء الله ربي كامل يرزقكم ويرزقنا بسيارات. النقطة الاولى اللي نقول لكم عليها هي الوسيلة تاع التنقل. مثلا كاين ال car، كاين يروحوا 20,000 ال car ولا 3000 البلاصة. كي تضربي 3000 في 3 عباد ولا شوفي شحال تخرج لك واحد 9000 10000 aller 10000 retour. سما تحسبي باللي راهي 20,000 الميزانية تاعكم. كاين اللي يدوكم ب 3000 البلاصة، كاين اللي يدوكم ب 5000 البلاصة. نتوما احسبوا شحال عدد افراد العائلة وشحال ال budget تاعهم، شحال الخلاص تاعهم. سما تحسبوا ال aller وتحسبوا ال retour. مثلا كاين اللي يحسبوا ال car ب 5000 البلاصة وانتوما اربعة افراد، تحسبوا يسمى تطيح لكم 20,000. 20,000 هذيك aller و20,000 retour، سما عندكم 40,000 تخلوها غير لل car. هذه اول حاجة. ثاني حاجة، كي تروحوا للبحر ادوا معاكم زربيه، افراد العائلة يرفدوا، الدراري هذوك اللي كانوا معاكم اذا كانوا يمشيو ويقدروا يرفدوا، دايرين les sacs à dos على ظهرهم، في les sacs à dos تاعهم دايرين زربيه ولا سربيته اللي يقعدوا عليها في البحر، كل واحد لابس بليغتو في رجلو. لازم تكونوا اذكياء في هذه الحاجات، راكم رايحين للبحر وميزانيتكم قليله، فلازم انكم تكونوا حيليين. هذه هي الله غالب باش نقدروا نفرحوا au même temps ميزانيتنا قليله، ماشي عيب، وإنما لازم نكونوا حيليين في أننا ما نصرفوش بزاف دراهم، وفي أننا نقدروا نفرحوا عائلتنا ونعاودوا نولوا العشية من داك بإذن الله فرحانين وبصحتنا، ما كان حتى حاجة. ثاني حاجة حنقولها لكم بالنسبة للناس اللي ما عندهمش les voitures، كي تروحوا للبحر ما كان تكريو الكراسة والطوابل وهادي وهادي، قلت لكم في الارض تقعدوا مجمعين في الارض في زربيه راكم لاباس. اكرو غير parasol، شحال راهم يكريو les parasols؟ كاين بلايص اللي غاليين فيهم les parasols كيما في الجزائر ولا شوية غاليين، منا ومنا ça dépend شوية رخاص. بصح كي تروحوا للبلاصه ديروا لها حسابها تاع ال parasol، parce que ما تقدروش ترفدوه معاكم. ولذا قدرتوا ترفدوه معاكم تدو parasol تاعكم ولا خيمة هذيك اللي تتفتح، خيمة راهم يتباعوا خيم هكا spécial يتطواو، تدوهم معاكم في ال sac à dos، توصلوا تما فتحوهم. ما قدرتوش معليش، كي توصلوا للبحر اكريو غير parasol، اديو معاكم سربيته، اديو معاكم ليزارات مساسك تاع النشير، باش ال parasol هذاك تدوروا عليه كامل ليزارات وتقعدوا نتوما لداخل. هذا واش حبيت نقول لكم، لازم تكونوا اذكياء، لازم تكونوا اذكياء يا امهات يا اباء يا دراري صغار، لازم تسمعوا لماليكم واش يقولوا لكم. في نفس الوقت مساكن هما ما عندهم حتى ذنب دراري صغار. l'essentiel نولوا دوكاتيك للناس اللي عندها طوموبيلات. دوك نعاود نقول لكم الامور اخرى، راني نقطة بنقطة. الناس اللي عندها les voitures، انا نشوفهم من غير المنطق انهم الناس اللي عندهم les voitures ما يدوش معاهم طوابل، parasol، كراسة. Les parasols، les tables، les sièges ولا les chaises ضروريين يكونوا عندكم، تشروهم. شغل حاجة راكم استثمرتوا فيها دراهمكم على المدى الطويل والبعيد، وكل مرة تجيبوهم وتخدموا بهم، ما راكمش رايحين تخسروا دراهم، الا اذا كانت une plage privée. ما تروحوش les plages privées، même اللي ما عندهمش طوموبيلات ما يروحوش les plages privées، ما يروحوش البحار يكونوا. كنت نقول لكم بلي de préférence ما تروحوش les plages privées، parce que رايحين يخلصوا عليكم على الطابله، تدوها بالسيف، الكراسة بالسيف، وال parasol بالسيف، تخلصوا تقريبا 250 الف. 250 الف راهي ميزانيه. donc انا نخسرها في حاجة في داري، ولا نديهم معايا ماكله، ولا نشريهم فاكهه، ولا حنسحقهم دوك 250. علاش قلت لكم الناس اللي عندهم طوموبيلات من الافضل يشريو هاد الحاجات ويروحوا les plages اللي باينين sécurisées ومشي بالدراهم. اما الناس اللي يكونوا ما عندهمش، فهادوك لازم عليهم parasol يحميهم من الشمس. يقدروا تاني، قلت لكم، خيم يتطواو يجوا في les sacs à dos، يدوهم معاهم يفتحوهم تما. اذا كانوا عندها اطفال يدخلوا لداخل، ودي معاك ليزار باش كي تكري ال parasol تاعك تشديه بالمساسك، تدوري كامل على ال parasol تاعك وتبقاو نتوما لداخل. دوكا نروحوا للاكل. كي قلت لكم التخطيط المسبق، سواء عندكم طوموبيل ولا ما عندكمش، بالنسبة للاكل تخطيط مسبق ضروري باش تتحصلوا على عطله ميزانيتها صغيرة ويكفيكم ال budget تاعكم. لازم الاكل يكون مسبق. مثلا الام pendant la semaine كامل تحضر des sandwichs. يا سيدي تشري خبز باكات، معليش دقيقة الاخرى دير les sandwichs، دير لهم بانيني هكا في الخبز، دير لهم les salades، دير لهم شلاضه تاع طرشي طوماطيش، بصح ما ديرلهاش la sauce، سما ما تصوصيهاش حتى توصل تما باش دير la sauce. تدي la sauce vinaigrette تاعها في قرعه مخلطه، كي توصل تما تقدر ديرها، يعني ما كاش كامل مشكل. الاكل يكون موجود من قبل. ديري خبز خدميه، ديري له فريت، ديري له l'omelette، les fromages، الفرماج ديه معاك. تقدري تما تدهني لهم الكاشير. كاين بزاف حاجات تقدري تحضريهم في الدار، les beignets، les pancakes، des crêpes، يكونوا حاجات اقتصاديين، بالك موسكوتشو même. راح نعيد ونكرر، لازم ديروا في بالكم بلي ممنوع الشراء تما في البحر، ممنوع تصرفوا دراهم في البحر. بصح اذا كانوا عندكم دراري صغار، على بالنا بلي دراري صغار راهم يتشهاو اي حاجة يشوفوها في البحر، رايحين يتشهاوها. مثلا حبوا بالك العاب، حبوا يشوفوا دوك تاع البحر اللي يطيروا في السماء، حبوا يشوفوا la crème، شافوا les beignets. علاش قلت لكم التخطيط المسبق حيغنيكم على هاد الحاجات. مثلا اذا كانوا الدراري تاعك عندهم les sacs à dos، كاين الالعاب تاع البحر، انا شريتهم هكذا تاني، يجوا زعما هذاك البيدون وعنده العاب تاع البحر اللي ترفدي بها الرمل، اللي ديري بها هكا مجسمات في الرمل. هادوك الحفايس تقدروا تشروهم، راهم 25 الف يديروا، تشريهم لولادك. ما كان له يعني في البحر يقعدوا مساكن يخزروا في الناس، ما كان له يقعدوا يقولوا لك شريهم لنا، وفي البحر تلقاوهم غاليين، ماشي كيما دوكا راهم في الحوانت برا وعند اللي يبيع البلاستيك والنيلون تلقاوهم رخاص. الطيارة هذيك اللي طير في السما شروها لهم يا سيدي، راهي قلت لكم راهي رخيصه، بصح في البحر تكون غاليه. يروح لتما يطيرها ويحافظوا عليها bien sûr، على بالنا بلي دراري شويه. البالون، كي يروح للبحر يشوفوا ال ballon. donc هاد العفايس كي يكونوا عندكم ويدوهم ولادكم، ما راحش يضطروا انهم من تما يشريو. les beignets كي يشوفوها يتشهاوها. la crème يا سيدي اذا خفتوه يذوب وما عندكمش glacière، اللي عندهم طوموبيل يقدروا يديروا glacière، mais بصح اللي ما عندهمش طوموبيل صعيبة باش يشرو glacière مساكن، وصعيبه يدوها معاهم، غير اللي قدروا. نرجعوا هنا للنقطة تاعنا. قلت لكم الحاجة تاعهم لازم يحافظوا عليها الدراري، واذا كانوا شوية كبار دراري هادوك يعني يفهموا كي نهضروا معاهم، فنحكمهم. زعما كانوا زوج دراري ولا ثلاثة نحكمهم، نعطي له هذا 15000، هذا 15000، هذا 15000، ولا هذا 10000 10000، ونقول لهم يتصرفوا بها كيما يحبوا. مثلا حبوا يشروا la crème، هذا حب يشري بها les donuts، هذا حب يشري بها حاجة لعبه ما على باليش، يتصرف بها كيما يحب. تخلص له ديك 10000 ما نزيد له والو، نفهموا باللي انا ما عنديش دراهم وليدي، خلاص ال porte-monnaie تاعي ما نوريلوش باللي فيه دراهم، نبعدهم عليه. لازم كي نفتحو ما يشوفش بعينيه باللي فيه، parce que علاه؟ الطفل راهو ذكي، كي نوريلو باللي جبت له من ال porte-monnaie في 10000 عطيتها له، يشوف بعينه باللي مازال كاين داخل ال porte-monnaie، ويقعد يطلب ويقعد يبكي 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 حتى يدي هذيك الحاجة ويصمت لنا كامل القعدة. bien sûr على بالكم هادو ما تصرانا كامل كي نخرجوا. فلذلك انت تاني كوني شوية ذكيه، وجدي لهم من قبل دراهمهم، عطيهم لهم في جيبهم، ولا كي توصلي للبحر تكوني موجدتهم وحدهم عطيهم لهم. وهذه هي حاجة واحدة اخرى، ما نقعدش نشري بعشوائيه. دوك انا في العطلة ولا في التحواس كاين فرق بين رغبة وفرق بين احتياجات. الرغبات ولا انايا كي نشوف ال maïs ونشوف الكاوكاو ونشوف هاد المثلجات ونشوف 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 ونحب نشري من وناكل من ونشرب لاتاي من وناكل من نقدر نديهم معايا. ال maïs نخدمو نديرو في sachet نغلقو très très bien يقعد جديد يقرمش. الكاوكاو كيف كيف، لاتاي نخدمو نديرو في ترموسه، ما كان له نشريه من تما. الاحتياجات اللي لازمه وما نقدرش اني نتخلى عليها، ولا مثلا التنقل، اني انا نروح في ال car، نروح في طوموبيل، نصرف عليها هذوك الدراهم. بصح كيما الكاوكاو وال maïs ما يحتاج اني نصرف عليه دراهم، نقدر نديه معايا من دار. هنايا الانسان لازم يعرف الوقت اللي يخرج فيه دراهم والوقت اللي ما يخرجش فيه دراهم، والانسان يدخر تاني. ما ننساوش بلي العطلة تاعنا راهي فيها ميزانية كما قلت لكم ولو كانت بسيطة. دوك التخطيط هذا اللي خططنا له كامل ندير له من قبل جحيحه. انا العام كامل وانا نطم ندير جحيحه، صدرت فيها 500,000 300,000، شحال صدرت هذيك الدراهم نكون انا نخرج بيهم في العطلة هذيك. ما نكذبوش على بعضنا، الانسان يخرج أن يحب انه يخرج، ما نكذبوش على بعضنا، الانسان يحتاج انه يخرج مرة على مره. كاين اللي عنده دراري يحوس بيهم، بلا انسان بلا ما يكونوا عندك دراري، انت العام كامل وانت تخدم، تحتاج انك هذاك الشهر اللي ديتو congé انك تحوس فيه وتنحي على خاطرك فيه وتنقص القنطه وتنحي التحوى وتحوس ودير بزاف حاجات. وكي تولي للدار كيما قال ما على باليش، تولي للدار تولي فرحان. انا هكا راني مريضه ب la grippe وراني عيانه ونضل نشكي كي راني مريضه وليت يعني خلاص، بصح كيما نقول نموت ونحوس على الحوت. لو كان دوكا تيك نخرج شوية هكا ما على باليش للطبيعة التحواس حاجة خفيفة هكا نولي هايلة ونولي نجري ونولي صوتي مليح وناكل ونشرب ومع ولادي وما على باليش وراجلي وكذا والفرحه والضحك. هذه هي، الانسان يخرج الطاقة السلبية. باختصار هذا هو موضوعنا تاع نهار اليوم، ان شاء الله يكون عجبكم وان شاء الله نكون فدتكم ولا نبهتكم يا لو كان العفايس كانوا ماشي في البصيرة تاعكم، يعني ما كنتوش تشوفوا فيهم. ان شاء الله نكون نبهتكم لاهم النقاط. ما تنسوش ديروا لنا j'aime واشتراك في القناة باش تكبر اكثر اكثر، ديروا j'aime و commentaire وقولوا لي واش رايكم في la vidéo تاع نهار اليوم. نتلاقاو في la vidéo الجاي باذن الله. ما بقى لي نقول لكم سلام حبيباتي.